Madame, madame, attendez une minute, vous allez vous calmer. نعم. أنا je suis médecin، طبيبة نخدم في مستشفى. الله يبارك. ايه، و je suis gynéco-obstétricienne، وكي نشوف نساء اللي يزيدوا ونحطوهم في سرير واحد، هذا الواقع. زوج كله نساء الواقع، يعني زوج جزء من نساء الواقع. في سرير واحد، pendant que الناس تاعكم تاع الافلان اللي راهم au sommet يروحوا ل Val-de-Grâce ويداويو في الخارج مدام. لا اختي، ما alors تعمليش. الجزائريه. أنا ما non non داويش في non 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 Val-de-Grâce. non madame، انت ما داويتيش. بصح اللي راكي تجري عليها وداوى في ال Val-de-Grâce. عادي. وين يداوي؟ والجزائريين يداوي في بلادو، يسقم المستشفيات تاع سبيطار بلادو. مفتاح. يداوي على سبيطار مفتاح مدام. مثلاً، على وين؟ أعطيني تحكي وين على يداوي. سبيطار مفتاح مثلاً، مدام. أنت راكي تقولي. أنا عطيتك أنا c'est quoi واللي الحساب يداوي في العقلية سبيطار تاعك. مفتاح c'est pas des Val-de-Grâce عندهم أطباء كفاء عليكم، هذه هي. كفاء علينا. كفاء عليكم. alors ça veut dire que هو 15 سنه وهو في الحكم، il a pas réussi à faire un secteur de santé اللي يقدر يداويه. هذه اختي تسمى على هذا قدراتكم c'est un العقلية. échec madame، madame، c'est un échec. تقولي لي انت قال بوتفليقه جاب لكم قيمه هذه وقيمه هذه، يعطيه الصحه مدام. خدم لازم يا يروح. سيدتي، لا، أنجز. خلاص يا سيدي، ولا نخفي هذاك الإنجاز، التاريخ وراح يزيد تاريخ يخدم إن شاء الله. الفساد مدام. فساد الفساد، يا la أختي، هذه corruption، la جماعة corruption madame. يعلقون. جماعة يعلقون. معليش كملي ومن جماعة بعد نجاوبك. يعلقون ماذا مدام؟ انت اللي يمثل déjà جبهة التحرير الوطني. Il a de grosses casseroles qu'il est en train de traîner. يا مدام، جبهة التحرير الوطني، البلاد تحرت، وش حابين تحروا؟ يا حرونا صديقتي، منكم يا مدام. سمحي لي حروا نجاوبك. الشعب الجزائري منكم، راكم كليتوه، كليتوا الامال ديالو، ما عادش يامن بالسياسه، ما عادش يامن بالرئيس، لي نرد ما عليك عادش فقط. يامن بكم انتم يا مدام. كونوا عاقلين، راكم مدين البلاد هذه في 66 داهيه. دكتور، سمحي لي يا دقيقة. أختي فقط. تفضلي يا استاذ عقيلة. زيد فضلك، انا والله لما نسمع الاخت يعني ربما نستغرب لانه لما تقول قضيه Val-de-Grâce، احنا الرئيس هذا راح داوى في مستشفى فيه امكانيات. في يا اختي انت هنا موجود عندنا اطباء والحمد لله، ما قلناش احنا ما عندناش اطباء، ولكن كاين امور يعني تكون فيه مستويات، يعني المستوى اللي هي احسن منا يداوي ليه. ومن بعد انت يا اختي ما تساليش الرئيس اللي خدم يعني حياته كلها من اجل الجزائر، حسدتيه انت باش يروح يعالج لا لا في ما حسدتوش. مستشفى محترم. لا لا، انا إذا حبيت ماذا؟ انا حبيت الرئيس الجمهوريه الفرنسي يجي يداوي روحه في الجزائر. ما يداويش، ما يداوي. علاش لا، لا، ما مدام؟ يداويش، ما parce que انتوما يداويش. ما خدمتوش pour ce niveau-là. لا، سمحي parce que لي. راكم غير تكسروا في الجزائر. لا. normalement علاش الرئيس الفرنسي ما يجيش يداوي عندنا خليني هنا؟ فقط نكمل علاش؟ نجاوبك. Pour quelle raison؟ نكمل Non, vous me نجاوبك. dites madame، vous me dites pour quelle raison؟ Parce que il y a des échecs. راكم غلطتوا بزاف. سمحي لي راكم اختي غلطتوا برك و malgré toutes ces erreurs ماكمش حابين تروحوا. نجاوبك فقط مازالكم أختي. لاصقين. أنا نستغرب، حابين تديو لما الأخت البلاد فقط. هذه في 60 داهيه. نعم، معليش. 52 سنه وانت تهضري، نقدر نهضر 5 دقائق مدام. تفضلي. سمحي.